بصراحة ما عادش بدي اسوق هذا الفراري. يمكن هاي العبارة أول وآخر مرة تسمعوها بتجربة فراري، ولكن عن جد ما عادش بدي اسوق. حياكم حبيبي مستر مواتر، وحياكم مع فراري مش زي أي فراري شفتوها بالسابق. اللي معنا اليوم هي الفراري روما. الروما تعتبر فئة جديدة بأسطول فراري. هلأ مع أنه بتشارك بعض الأشياء مع البورتوفينو، السيارة مختلفة بالكامل سواء في الخارج أو في الداخل. شعار الروما لما تم إطلاقه هو لا دولتشي فيتا، بالإيطالي يعني الحياة حلوة. السيارة حلوة والحياة حلوة، بس شوي رطوبة اليوم، مشي الحال. هلأ كرمال اشرح لكم السيارة ووصلكم الرسالة بشكل مبسط، رح جزء الحلقة إلى 5 أجزاء أساسية اشرح لكم فيها الروما. أول جزء هو الأشياء اللي خرجت فيهم فراري عن المعتاد. في كثير أشياء هون بالروما خارجة عن المألوف بالنسبة لفراري. أول نقطة خرجت فيها فراري عن المألوف هو تصميم الإنارة الأمامية. بتلاحظ هون الإنارة جاي بالعرض. فراري معظم سياراتهم الإنارة بالطول، حتى الاف 8 اللي شفتوها من فترة كانت إنارتها بالطول، هون بالعرض، وحتى في خط LED مميز بيقطعها بالنص. هلا هاي الحركة بالإنارة مش فقط في الأمام، معظم سيارات فراري بتلاقي إنارة دائرية على الجهتين، سواء دائرتين أو دائرة واحدة، ولكن لا، هون تصميم الإنارة صار مختلف. بتحسه مربع، ولكن من هاي الزاوية بتشوف خط مستقيم. فعليا اللي مسوينه إنه الخط الخلفي هذا مستمر داخل الإنارة، بتشوفها الإنارة شغالة، وحتى لما تعطي إشارة يمين أو يسار. وأيضا المكابح لما تدعس بريك كمان بتشتغل الإنارة بخط مستقيم. اللي بيعرف فراري أيضا حيكون بيعرف إنه معظم سياراتهم ما فيها جناح خلفي متحرك. F8 ما فيها، A12 ما فيها، بورتوفينو ما فيها، يمكن بس اللا فراري فيها. هون خرجوا عن المألوف أيضا، وهي القطعة الخلفية عبارة عن جناح بيتحرك، بيطلع وبينزل، له 3 وضعيات، وما فينا نتحكم فيه هي والسيارة واقفة. بس أنا فينا أتحكم فيه للجناح، وحتى من غير لمس. افتح يا جناح. شاطر، خلص يلا ارجع. بس أكثر نقطة فراري خرجت فيها عن المألوف هو تصميم مقدمة السيارة والشبك الأمامي. هلأ الزاوية اللي عليها والكسرة القوية هاي مستوحاة من الفراري 250 جي تي لوسو، فراري كلاسيكية، وأخذين منها تقريبا نفس المقدمة. ولكن الشبك هون حتشوف إنه بلون بادي السيارة. أول مرة فراري بتسوي هذا الشيء، بتحس إنه مقصوص على الليزر، فالتصميم جدا عصري بشبك فراري الأمامي. ايضا خارج عن قواعد فراري هو المسكات، جاي مسح مع الباب. فراري تقريبا اول مره بيعملوا هيك حركه. والدخول على السياره من غير مفتاح، بتخلي المفتاح بجيبك، وهذا الزر الصغير لهون بيقفلها. لما رحت استلم السياره فراري عطوني ولاعه، وما عرفت ليش عطوني اياها مع اني انا ما بدخن يعني. بعدين لما لفيت الولاعه على ثاني جهه اكتشفت انه هذا هو مفتاح السياره. مفتاح السيارة خارج عن المألوف ومصمم على شكل ولاعة. هلا يمكن هاي الولاعة ما بتولع فيها سيجارة، ولكن هاي الولاعة بتولع فيها السيارة. تاني مجموعة أشياء بدنا نتكلم عنها هو تأثير التباعد الاجتماعي على تصميم السيارة. هون في الداخل بتحس إنه الجماعة والمصممين كانوا متأثرين بهذا الشيء. فحتلاحظ كيف في بالنص حاجز بين مكان الراكب ومكان السائق، وهذا الخط بيفصل الراكب بالكامل. طبعا الراكب بهذا المكان عنده كل شيء ممكن يحتاجه، حتى بتشوف فيه هون شاشة خاصة للراكب، شاشة لمس بيتحكم فيها بالموسيقى، بيتحكم فيها بالتكييف، بشوف النافيجيشن، وحتى فيه يشوف القيادة وكل التفاصيل الأخرى. ومش بس هيك، حتى الراكب عنده مكان تخزين هون خاص فيه. فحتى لو السائق والراكب زعلانين من بعض عادي، الأمور طيبة، لأن كل مين عنده مكانه الخاص وما في داعي يتعاطى مع الشخص الآخر. الروما لما صرحوا عنها قالوا إنها السيارة 2 بلس، يعني 2 زائد. زائد شو؟ أنت حر، زائد 0، زائد 2، لأنه المكان في الخلف كثير صغير. ثالث مجموعة أشياء بدنا نتكلم عنها هي حركات الدلع بالروما. هلأ لفترة طويلة كثير كانت فراري متمسكة بتاريخها ومتمسكة بالأشياء الكلاسيكية، ولكن هون في الروما وأخيرا فراري قالت خلص فكك، سيبك من الماضي وخلينا نواكب الحاضر. كل شيء في الداخل متطور صار، حتى أشياء مثل التحكم بالمراية الجانبية صارت لمس. تختار المراية اللي بدك إياها وبتسحب الشاشة يسار أو بتسحب يمين.
يعني من هاي الزاوية لما تطلع بتشوف قديش فيها تكنولوجيا. كمية الدلع اللي حاطين لك إياه هون يعني خرافي. طبعا الشاشة كلها ديجيتال، وبتشوف الشاشات والأشياء المختلفة، والتحكم كله فيها هون لمس. هون بتتحكم بالقائمة، شوف لما تغير كيف يطلع صوت. فأنت لو ما بتحب اللون الأحمر مثلا، فيك تغير اللون. ألمنيوم هذا بيكون رمادي، خلينا نختار الرمادي. فدلع على كيفك. وهذا الأبيض، والله فنان الأبيض. وحتى زر تشغيل السيارة صار هون لمس. قبل كان في زر أحمر. صراحة الزر الأحمر كان قوي، مميز عن فيراري. هذا الزر الوحيد اللي بتمنى انه يكون لسه يدوي وما يكون لمس. فانت وعم بتسوق كل الازرار فيها حتختفي، وفقط الزر اللي بتحتاجه حيكون ظاهر امامك. لما انت تطلع فيها للسيارة وتشغلها، حتلاحظ هون تسمية روما مكتوب عليها بشكل كثير ضخم وكبير. ولما تطفي السيارة حيطلع لك رسمة سيارة ثلاثية الأبعاد عم بتلفلف، بتعطيك ملخص الرحلة، وبتعطيك نسب وضعيات القيادة اللي انت استخدمتها. حركة دلع أخرى موجودة فيها هو مكان تخزين الولاعة تاعت السيارة. الولاعة تنحط بهذا المكان بهذا الشكل، فأنت وعم بتسوق حتكون معروضة أمامك. ولما بدك تطلعها بكل بساطة تضغط عليها من الأعلى، ترتفع من الأسفل وبتسحبها. رابع مجموعة أشياء بدنا نتكلم عنها هي تفاصيل تصميمية مميزة هون على الروما. كل السيارات تقريبا هالأيام عليها ستيكر التحذير تاع وسائد الهوائية، ولكن المميز هون هاي الورقة هون مش ستيكر، هاي عبارة عن تطريز ومثبتين على الجهتين بالخيوط. فشوف لأي درجة مهتمين بالتفاصيل. تفصيل تصميمي آخر فيها، مع أنه الجير أوتوماتيك ولكن أزرار الجير جاي على شكل مانيوال. الجير المانيوال كان هيك زمان، فبتحس أنه عاملينه نفس التصميم تاع المانيوال. لاحظ لما تكبس الزر بيطلع لك أنيميشن مع رسمة. تفصيل آخر مميز هو فتحات التكييف. حتلاحظ أنه في فتحة وداخلها فتحة. هلأ التحكم فيها جدا جميل. لاحظ صعب أوصفه على التصوير، ولكن ممكن تشوفوا كيف الحركة جدا سلسة، واليمين واليسار لاحظوا بهاي الطريقة. هلأ كل سيارات فيراري فيها هذا الزر، بتغير هيك بالوضعيات. ولكن هون التفصيل الجميل انه مش مكتوب عليها شيء. كرمال ينظفوا المكان، الكتابة فقط على الشاشة الأمامية. فأنت لما تغير فيها لاحظ حيطلع عندك نفس الزر في الأعلى، وحتشوف الوضعية اللي عم تدخل عليها. ونفس الزر إذا بتضغطه إلى الداخل حتدخل إلى وضعية البامبي رود، يعني الشارع المكسر. تفصيل تصميمي آخر فنان فيها هو صوت الأبواب لما يفتحوا ويسكروا. اسمع الصوت. صوت رائع. المقصود من هذا الصوت انه يذكرك ابواب في سيارات فيراري الكلاسيكية. تفاصيل اخرى تصميمية جميلة موجودة في الخارج. لاحظ الكسرات والتفاصيل اللي جاية على غطاء المحرك. يعني هون في كسرة جدا قوية لتعطيك شعور قوي فوق الاطارات الامامية، وفي النص ايضا في كسرة كمان قوية كرمال تعطيك انطباع عن المحرك القوي لتحت الغطاء. وحتى لما تفتح المحرك التفصيل والكسرة الخارجية بتشوفوها هون بهذا المكان الخط، ونفس هذا الخط بتلاحظ في خط هون وسطي. والمحرك ما شاء الله يعني طلع التفاصيل كلها اللي داخله في تصميم هذا المكان. فعلا بتحس في فريق كامل وظيفته فقط تصميم المحرك. وزي معظم محركات فيراري هذا كله جاي هون باللون الأحمر. خامس مجموعة أشياء بدنا نتكلم عنها هو التصميم الغير مستفز. شو قصدي؟ عادة فيراري كل سياراتهم بتلاقي لها ظهور كتير قوي على الشارع، يعني كل واحد بمر من جنبك لازم يعرف انه هاي فيراري. بالروما لا، تصميم الهدف منه انه يكون بسيط يتماشى مع الشارع وما يكون مستفز ابدا. لهذا الشيء حتلاحظ انه الروما لأول مرة فيراري من غير شعار فيراري الجانبي. معظم سيارات فيراري ستاندرد عليهم الشعار الكبير هون، ولكن بالروما لا، هذا اختياري. ايضا لاحظ البريك كاليبرز فيها هون جايين باللون الاسود، فما في الوان قويه، اللون فيها بسيط. بشكل عام السياره كثير بسيطه. حتى التسميه سيارات فيراري دائما في مثلا رقم قوي 812 سوبر فاست، 488 جي تي بي، كله رقم
واسم. هون لا، هون فقط روما، فيراري روما. فاسم غير مستفز وكثير سهل لمعظم الناس. مين ما بيعرف روما؟ حتى لون السيارة ولون الإطلاق غير مستفز. هاي اللون اللي معنا اسمه بلو روما، فاللون جدا بسيط ومش فاقع، والتصميم بشكل عام الجانبي كثير نظيف. تصميم السيارة هون مستوحى أيضا من ال 250 جي تي الكلاسيكية، فبتشوف كيف ما فيها خطوط وما فيها أي شيء. عادة سيارات فيراري بتلاقي فتحات تنفس وإيرودينامكس وهواء ماشي، هون لا، جدا بسيط التصميم وما في أي استفزاز لأي حد. أيضا غير مستفز المفروض قيادتها للروما، فيلا نجرب قيادتها. نحن هلأ ماشيين على الكومفورت، وهاي الوضعية الكومفورت مش موجودة على كل سيارات فيراري. بعض سيارات فيراري مش معمولين للراحة، فقط معمولين للدعاس وللتسارع. طيب شو هي الروما؟ الروما عبارة عن انتري ليفل جي تي كار، كيف الاي 12 ولكن بحجم أصغر وبسعر أقل. السيارة جاي ما بين الجي تي وما بين السبورت، ولكن الشخصية الطاغية فيها أكثر هي شخصية الجي تي. يعني أنا من أول ما استلمتها لهلأ، صدق أو لا تصدق، ولا مرة دعستها فل. محترم حالي، ماشي برواق ومستمتع باللي حوالي. قلنا الهيكل مستعار مع البورتوفينو، ولكن فيراري بتقول انه 70% من الاشياء جديدة. وزنها للروما 1570 كيلو، فوزنها خفيف. محرك 3.9 لتر توين تيربو، هون بولد 620 حصان، يعني 20 حصان اضافية عن البورتوفينو، ولكن حينزل محرك على البورتوفينو حيكون ايضا زيادة 20 حصان. المحرك مربوط بناقل سرعات افضل من البورتوفينو. هون ناقل السرعات 8 غيارات، ولكن مع الغيار الاضافي الوزن انخفض بزيادة. وهذا نفسه ناقل السرعات حيكون مشترك مع الفيراري الاس اف 90. لما يصير الغيار فيها بتحس القوة مستمرة. خليني انزل مثلا، هاي جير ثاني، لاحظتوا الغيارات؟ وطبعا اذا لسه ما سمعته، الصوت فيها ايضا مميز. بتحسه غميق شوي، بتحسه هيك شوي معصب يعني. خلونا ادخل على السبورت كرمال اسمعكم الصوت صح. طبعا التماسك فيها رائع. ثبات خرافي على المنعطفات. الأرقام بالروما قوية، ولكن السيارة فعلا مش معمولة لهذا الشيء. بإمكان السيارة تتسارع من 0 ل 100 ب 3.4، ومن 0 ل 200 9.3. ولكن الهدف منها مش تحطيم أرقام ولا شيء، لا، الهدف منها أنك تستمتع بالحياة. شيء آخر بخليك تستمتع أنت وعم بتسوق هو كل الزوايا والكسرات اللي بتشوفها على بدي السيارة. بتشوف على اليمين وعلى اليسار أكتاف السيارة بحجم ضخم، بالنص بتشوف خشم السيارة أيضا كيف طالع بغطاء المحرك، تطلع بالمرايات بتشوف خصر السيارة. كل هاي الزوايا واضحة. تطلع بالمراية الوسطية وبتشوف أحيانا الجناح كيف بيطلع وبينزل. فبأي اتجاه بتطلع عندك رؤية جميلة على جسد السيارة المثير انت وعم بتسوق. وهي وحدة من السيارات القليلة اللي فيك تتمعن بجمال الخارج من الداخل. بصراحة ما عادش بدي سوق هذا الفراري. يمكن هاي العبارة أول وآخر مرة تسمعوها بتجربة فراري، ولكن عن جد ما عادش بدي سوق. بدي أطلع واستمتع خارج السيارة واتفرج عليها أنا وجالس برا. خلونا نكمل باقي الحلقة نحن وجالسين ونتفرج عليها للروما.
الفراري روما بتطلب منك انك تجلس، تاخذ نفس، تشرب لك شوية قهوة، لو بتدخن تشرب سيجارة بس أحسن ما تدخن، وتستمتع بالحياة. شو رأيي فيها؟ سيارة حضارية، سيارة رايقة، تصميمها جدا جميل، تمشي بالشارع غير مستفزة، ما كتير بتلفت انتباه، بتسوق زيك زي غيرك يعني. سعر الروما بالإمارات 899 ألف درهم إماراتي، في أوروبا حوالي 200 ألف يورو. فالشخص اللي بحب مثلا البنتلي، اللي بحب السيارات الراقية، ممكن تزبط معاه الفراري روما. انتوا شو رأيكم فيها؟ عجبتكم ولا لا؟ وهل بتفضلوا هاي ولا بتفضلوا الاف 8 اللي جربناها من فترة؟ خبرونا تحت بالكومنتس. ولدولتشي فيتا، ومع السلامة.